شكرا لك. هذا بابا غنوج. هذا بابا غنوج. إيه. Très bien، مرحبا بك معنا. كيفاش شفت اليوم التحدي مع l'équipe، يعني مع les chefs الاخرين، مع l'équipe ديالك؟ والله غير كنا اسره، ما كناش في تحدي. يعني ما شفتوش بلي فيه منافسه؟ كاين منافسه bien sûr، هذه كما طبيعة الانسان. Très bien. Mais الحمد لله، كما يقول لك جزنا بال عاود ذكرنا واش قدمت لنا اليوم في التحدي. عندنا une soupe de poulet، هذه ما فيها لا les épices ni حاجة اخرى، simple. صحية. ما تحرق، ايه، ما توجعك l'estomac، ما ايه. تقدر تقول soupe régime. Voilà. Soupe régime. يعطيك الصحه. لا des épices. ايه. Soupe régime. انسان مليح منين ذاك يغير، ماشي حريره حريره، ماشي شوربه، منين ذاك كل مليح. خطرة une soupe. واش درت لنا تانيت؟ عندنا هنا هذا بابا غنوج، وعندي هذا البورك ولا بالشاورما. ايه، بالشاورما ثاني. خرجت عن عن كما يقول لك عن العادات والتقاليد هذه تاع البورك بال viande hachée بالاخر. اليوم ابتكرنا هذا تاع الشاورما. يعطيك الصحة شيف، ان شاء غامرنا الله. به.